السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم الجمعة باش نشارك معكم واحد الوصفة ديال طعم كسكسو. شحال هادي ما درتوش، قلت نتشارك معكم. كاين شي وحدين غادي يعرفوا هاد الوصفة، كاينين شي وحدين ما يعرفوش. المهم بغيت نشاركها معكم. ها مطيشه والبصله والدجاج والكرموس كان خضر ودرناه تا نشف هكا تا كرم، والعدس. هادشي اللي عندنا في هذا الطعام هذا. هاد خزو كرم شحال هادي قديم الزمان تيديروا تيهزو خزو باقي خضر، تيحطوه في الشمس تي كرم، تيدقوه تيخبيوه هكا حتى ما تكونش الخضرة طرية. ديك الوقت ما تتكونش بحال هكا بحال دابا هاد الوقت. دابا هاد الوقت كلشي كاين، ما تيتقطعش كاع الخضرة كلها، فوق ما مشيتي تلقاه. دابا ديك الساعة ما تتكونش الخضرة دائما، تيهزو ديك الوقت ما تتكونش الخضرة، تيهزو هذا خيزو تيديروه ديك الساعة وزوين. ها هو تيديروا مع العدس والفول. انا ما بغيتش ندير الفول، درت غير العدس. وهذا الكرموس حتى هو، ها هو حتى هو كان باقي صغير خضر وقطعناه بحال هكايا، خليناه حتى هو تنشف تاكل وخبيناه هكا. وكان عندي وبغيت ندير فيه الوصفة ونحطو. كاين الناس اللي عارفين، كاين الناس ما عارفينش، وبغيت نشاركها معكم اليوم. بسم الله على بركة الله. نخويوه هكا، تنديروه في الماء، تنديروه في الماء تيفزك مزيان بحال هكا. تنخليوه واحد نص ساعة، ربع ساعة ولا حتى نص ساعة، حتى ساعة تقدر تخليه. هذا الكرموس حتى هو نفزقوه. حتى هو غادي نفزقوه، حتى هو بحالو بحال الخيز، نخليوه يفزق حتى هو. من ديك الوقت خليه حتى واحد نص ساعة ساعة، نخليهم هكا. وحتى العدس حتى هي نفزقها باش ما ديرش ديك القشرة. اذا كانت فازقه وتنفخات ديك القشرة ما تتنوضش، ما تدير فيه ديك القشرة ما تتكونش فيها. وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم ان شاء الله. تنبغي ننصب وانا معكم. السلام عليكم البنات، انا رجعت معكم. دابا ندير البرمة، ندير الزيت. طبيعة الحال هادشي كله تعرفوه، واللحم، وندير بصله، والعطريه حتى هي باينة. العطريه الناس كامل تيعرفوها. والقزبر والمعدنوس حتى هو عندي في الثلاجة. صافي نديرها فوق البوطه حتى تتشحر هذيك الساعة، وندير ديك الساعة ندير البنات. ها هو خيزور رطب لينا، ما بقاش قاصح. ها هو دابا خصني نغسلو، نديرو ليها بحال هكايا. كنحكو مزيان تحيد داك الماء اللي خايب هو والكرموس حتى هو، ها هو رطب حتى هو ما بقاش كما كان. انا نغسلوهم وانا راجعه معكم. هما البنات شفتي الماء ديالو كي داير، ها الماء الاول هذا فاش رطب. نشارك معكم كلشي بخطوة بخطوة. ها هو كي داير، ولكن مازال خصو يتغسل مزيان. ما لقيتش كيفاش ندير باش نبين لكم كلشي. المهم بحال هكا نغسلو مازال، هكا نغسلو مازال وتشوفوا معايا اللي بقى. البنات ها هما غسلتهم، ها الماء الاخراني باش غسلتهم، بعد اخترت غسلتهم. هو الكرموس ها هو تا هو غسلته، ولكن تيبان ليا نقص منه شوية حيت فزق وكثير، غادي نقص منه شوية كنت بوحدي ما نقدرش ناكلو كامل. ها الماء ديالو دابا نقي ومزيان، ونديرو دابا في البرمة. هانتوما البنات داكشي اللي نقص منه ها هو، ولا غادي ندير دابا، نديرو دابا البرمة. ها هي درت الماء اللي غيقدني. بسم الله، مبقيتش كيفاش ندير. بسم الله، نديرو نرجع معكم. ها هو درتو دابا، خيزوها هابط لتحت مازال ان شاء الله يطيب وتشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. الطعام ديالي ها هو دابا نشرب الماء، دابا نديرو في الكسكاس، نديرو باش يفور تفور لينا. هانتوما الورمه هي تطيب. دابا ندير الكسكسو، دابا نخليه دابا قبل خليته واحد 5 دقائق ولا 6 دقائق، دابا نخليه واحد نص ساعة باش يطيب مزيان. ديك الساعة تشوفوا كيفاش غادي نديرو ليه ان شاء الله يا ربي. عليكم كي دايرين؟ انا دابا عاد كملت نص ساعة في التفوار ديالي، هو نهزو. غادي ندير دابا مطيشه وفلفلات، غادي ندير العدس، ان شاء الله نخليها تطيب مزيان بين قد الطعام. ندير عاوتاني الثالثة، صافي هو طاب. وندير اللحم حتى هو باش يطيب، حيت هو دغيا يطيب هذا الدجاج دغيا تطيب. هانتوما البنات قديت الطعام في الكسكاس، انا نردو واحد 5 دقائق تتفور ليا 5 دقائق، صافي نحط ان شاء الله الغدا ديالي. هانتوما البنات صافي تفور ليا دابا الفوره الاخرى، ها هي واحد الريحة طالعه نقول لكمش، خليه يبرد شوية. وهاكم الرمه ديالي حتى هي، ها هي ديرها شربات ليا الماء، حيت انا ما تنبغيش الماء بزاف. ها هي ان شاء الله نسقي شوفي النهائي ان شاء الله. هما البنات بغيت نسقي راسي بوحدي، ساعة سبحان الله العظيم جاني يتغدى معايا، انا فرحانة الصراحة، واخا الحمل قليله ولكن ماشي مشكل. نسقي دابا. عاد بغيت نسدي راسي. ايوا هادشي اللي درت ها هو، نكمل التقليه وانا معكم. ها انت البنات، ها هي الكسعه ديال خزو اللي قلت لكم. نتمنى تكونوا يعجبكم هذا الفيديو، وديروا شي لايك واشتراك، وشكرا على البنات، شكرا بزاف تفاعلي معايا هذه القناه. السلام عليكم.